أعزائي أعضاء الجمال، السلام عليكم ومرحبا بكم في تقديم كتالوج شهر نوفمبر 2020. كتالوج اللي كيتميز بالعديد من المستجدات والعروض المغرية. غنبداو بأول فقرة واللي هي فقرة المستجدات. أول مستجد هو مجموعة منتجات جديدة من مجموعة Optimals، واللي هي Optimals Age Revive، اللي كتستهدف علامات تقدم السن للحصول على بشرة شابة ومشرقة. المنتوجات كتكون من نباتات ذات فوائد متعددة وذات أصل سويدي. كتميز مجموعة منتجات Age Revive بعدة فوائد: تقليل الخطوط الدقيقة والتجاعيد، تحسين نعومة وترطيب ومرونة البشرة، تقليل ظهور البقع الداكنة. كل المنتجات كتناسب جميع أنواع البشرة ومجربة من طرف أطباء الجلد. وخلال كتالوج شهر 11 غادي نتعرفوا على 4 ديال المنتوجات اللي هما le sérum anti-âge اللي كيساعد في تقليل الخطوط الدقيقة والتجاعيد وتقليل ظهور المسام بفضل المكونات الطبيعية السويدية وحمض الهيالورونيك. La crème contour des yeux اللي كتساعد على تقليل التجاعيد والانتفاخ والهالات السوداء حول منطقة العين، وكتساعد على تنشيط دوران الأوعية الدقيقة بفضل الكافيين. كريم النهار اللي كيساعد على ترطيب إشراقة وتجديد البشرة، كيحمي من علامات تقدم السن المبكرة ومن أضرار التلوث بفضل المكونات الطبيعية ومضاد التلوث. كريم الليل كيرطب وكيغذي بكثافة وكيقلل من ظهور التجاعيد والحصول على بشرة شابة ومشرقة. مجموعة منتجات Age Revive مقدمين لكم في هذا الكتالوج بخصم كيوصل ل 30%. وبمناسبة الإطلاق كنقدموا لكم عرض خاص، فيمكن لكم تشريو جوج من les crèmes ديال Optimals من الاختيار ديالكم وتوفروا 50%. الجديد الموالي هو من la marque de parfum Glossier اللي مخصصة للرجل اللي كيحب الإثارة والمغامرة في الهواء الطلق. خلال هذا الكتالوج تم إعادة إطلاق عطر Glossier اللي جاب حلة جديدة، وكنعرفوا أن عطر Glossier هو عطر ذكوري أصيل ومنعش كيجسد الإثارة لاستكشاف عالم متجمد. عطر Glossier كينفتح بنفحات حمضية منعشة ولمسة من النعناع، كتليها نفحات القلب من الزهور، وكينتهي العطر بمزيج خشبي ذكوري دافئ. ومقدم لكم العطر في هذا الكتالوج بخصم 55%. عطر Miss Giordani Intense مقدم لكم في هذا الكتالوج في علبة هدايا جد متألقة مع la crème de douche الخاصة بالعطر. عطر Miss Giordani Intense هو عطر راقي ومفعم بالحيوية وكيساعد على رفع المعنويات. هو عطر زهري فاكهي خشبي كيتكون من des notes de néroli و de gardénia violet بالإضافة للخشب الأبيض والمسك. Le coffret مقدم لكم في هذا الكتالوج بخصم 40%. تباعا لموضة الموسم كنقدموا لكم un sac en simili cuir granuleux مستوحى من الطراز القديم بتفاصيل ذهبية. يمكن حمله بثلاث طرق مختلفة، سواء الإطلالة طويلة عبر الجسم، إطلالة قصيرة، أو على شكل حقيبة تحمل تحت الإبطين. يمكن لكم الاستفادة منه بخصم 40%. والجديد الموالي هو من ماركة NovAge اللي هي العلامة التجارية الفاخرة للعناية بالبشرة. كنقدم لكم منتوجات جديدة للعناية التكميلية، وهي منتوجات مقاومة لعيوب البشرة الناضجة وخصيصا البثور اللي كتظهر عند الأشخاص البالغين. أول منتوج هو مصحح دقيق مضاد للعيوب خلال 24 ساعة، كيتميز بتركيبة متقدمة للتحكم بالشوائب، مصمم لاستهداف الشوائب مجرد أن تبدأ بالتكون، بالإضافة لتقليل الإحمرار ومنع البقع من التفاقم، ومثبت سريريا أنه كيقلل حجم الشوائب خلال 24 ساعة. كيتستعمل في حالة ظهور عيوب على البشرة. ثانيا المنتوج هو المستحضر المتقدم المقاوم للبثور، كينقص من ظهور الشوائب وكينقص من الإحمرار الناتج عن البثور، بالإضافة ل les cicatrices اللي كيبقاو نتيجة البثور، كما أنه كينقص من اتساع المسام وكيتوضع في الصباح وفي الليل على بشرة نظيفة. المنتوج الثالث هو محلول موازن للزهم، كيعمل على امتصاص بشكل فوري الفائض من الزهم والزيت على المدى الطويل، بالإضافة لتقليل حجم المسامات. كيتوضع في الصباح والمساء مع وضع 2 حتى 4 ديال القطرات في أطراف الأصابع وتدليك البشرة. المنتوجات مقدمة لكم في هذا الكتالوج بخصم كيوصل حتى ل 40%. ودائما مع نوفيج جديد مجموعة Ecollagen Wrinkle Power، هي كريم النهار اللي جات بصيغة جديدة ومحسنه، مصممه ب la technologie Pollution Protect لحماية البشرة من جزيئات التلوث، بعامل حماية اعلى SPF 35 وحماية فعاله ضد اشعه الشمس الفوق البنفسجية de type A، بالاضافة لتركيبه محسنة لامتصاص افضل. والعناية بالاظافر، كنقدموا لكم les nouveaux vernis à ongles et le gel de finition Douane Ultimate بخطوتين. الخطوة الاولى هو طلاء الاظافر اللي متوفر في 10 الوان حيوية وقويه، والخطوة الثانية هو le gel couche de finition اللي كيعطي نتيجة عالية اللمعان، المدة كتوصل حتى ل 11 يوم ومفعول ثلاثي الابعاد. كنقدموا لكم بمناسبة الإطلاق عرض جد خاص، فعند شراء طلاء الأظافر كتحصلوا على gel de finition بالمجان. ودائما في إطار العناية بالأظافر، كنقدموا لكم مجموعة أدوات للاعتناء بالأظافر في المنزل من دون التوجه إلى الصالونات. الأدوات كتكون من مبرد أظافر بأربعة جوانب، تصميم منحني مناسب. الجانب الأول كيتستعمل للحصول على الشكل المطلوب، الجانب الثاني كيمكن من إزالة السطح الخشن للظفر والحصول على قاعدة مثالية. الخطوة الثالثة والرابعة، donc الثالثة للتنعيم والرابعة للتلميع. كما كنقدموا لكم مجموعة مكونة من خمسة أدوات للعناية بالأظافر، متكونة من مبرد الأظافر من الفولاذ وآخر من ورق الزاج للحصول على شكل الأظافر المطلوب، مقصين للأظافر، مقلم بشرة الأظافر لإزالة البشرة الزائدة المحيطة بالظفر. مجموعة الأدوات مقدمين لكم في le catalogue بخصم 40%. والعناية بالأرجل، كنقدموا لكم مبرد لإزالة الجلد الجاف المتصلب والخشن بلطف، اللي كيوفر نعومة مذهلة، وتقدروا تستافدوا منه في هذا le catalogue بخصم 45%. لتصفيف الشعر بكل اريحية في البيت، كنقدموا لكم فرشاة مستديره متوسطه لتصفيف بشكل اسرع وتجعيد الشعر بسهوله، بالاضافة لفرشاه مستديره كبيرة لتصفيف، تجعيد وتليين الشعر المتوسط والطويل، مقدمين لكم بخصم كيوصل حتى ل 40%. ولأول مرة في كتالوج شركة أوريفلام منتوجات خاصة بالأطفال من 0 فما فوق، ولأن بشرة الأطفال كتحتاج عناية خاصة، فالمجموعة الجديدة Baby O هي مجموعة منتجات طبيعية مصنعة وفقا لأعلى معايير الأمان والفعالية، وكتميز بكونها كتكون من 95% على الأقل من مكونات ذات مصدر طبيعي. كتميز بالمكون الاساسي ديالها اللي هو زيت الشوفان السويدي، اللي كيعمل على تقوية الحاجز الواقي لبشره الطفل وكيخليها ناعمة ومحميه. كل منتوجات هي خالية من العطور، من المواد المسببه للحساسيه ومن المواد الحافظه. تم استخدام فقط المواد الحافظة الطبيعية كالتي تستعمل في الاكل، كما انها خالية من البارابين والزيوت المعدنية. في هذا le catalogue غادي نتعرفوا على ثلاثة ديال المنتوجات من la marque Baby O. اول منتوج هو الكريم الخاص بمنطقة الحفاضه، مصمم لامتصاص الرطوبة الزائدة وتغذية البشرة وتجديدها، كما انه كيخلي منطقة الحفاضه جافة ناعمة ومريحه. منتوج ثاني هو الحليب المنظف اللي تم تصميمه لتنظيف بشره الطفل بلطف وحمايتها، كما كيعمل على تهدئه وتجديد البشرة. والمنتوج الثالث هو زيت الجسم اللي كيعمل على تجديد وتقوية حاجز البشرة وكيتمتص بسهولة. كيناسب أيضا الأمهات لأنه كيساعد على تحسين مظهر وملمس علامات التمدد. عرض خاص بمناسبة إطلاق علامات Baby O، منتجات Baby O، كيمكن لكم شراء المجموعة المكونة من المنتجات الثلاثة الجديدة ب 195 درهم فقط. والآن غادي ندوزو لفقرة العروض. افضل عرض في هذا le catalogue، فعند تقديم طلبية ب 200 درهم في الكتالوج ديال شهر 11، فانتم كتحصلوا على l'eau de toilette Divine ب 139 درهم فقط. اما الا قدمتوا طلبية ب 300 درهم، فانتم كتحصلوا على المجموعة الرائعة المكونة من عطر Divine، من الماسكارا Douane Wonder Lash XXL، ومن كريم اليدين Milk and Honey ب 179 درهم فقط. والاعطاء انتعاش للبشره. كنقدموا لكم عرض من مجموعة Love Nature، خلاصات الصبار وماء جوز الهند الطبيعيين. فعند شراء كريم الوجه وجل منطقة العينين فانتم كتحصلوا على الكريم المنظف والقناع المزيل الخلايا الميتة بالمجان. والحصول على مكياج البشرة المتقن كنقدموا لكم عرض من مجموعة دوان. فعند شراء الكريم Hydra Bright كتحصلوا على مصحح العيوب بالمجان. والحصول على رائحة جسم رائعة كنقدموا لكم عرض جد متميز. فعند شراء كريم الجسم Giordani Gold Essenza او كريم الجسم Possess فانتم كتحصلوا على سبراي الجسم الخاص بكل كريم مجانا. وعند شراء اي مزيل عرق من اختياركم فانتم كتحصلوا على مزيل عرق اخر من اختياركم بالمجان. وفيما يخص العطور، عروض جد متميزة في انتظاركم في le catalogue ديال شهر 11. فعند شراء عطر Magnetista فانتم كتحصلوا على العقد الخاص بها بالمجان. وعند شراء جوج عطور Possess للنساء أو للرجال من اختياركم كتستافدوا بخصم 45%، بالإضافة لأنكم كتحصلوا على حقيبة هدايا احتفالية بالمجان. وعند شراء عطر Soul فانتم كتحصلوا على مزيل العرق الخاص به بالمجان. وفيما يخص العناية بالبشرة، فالكل طلبية قدمتوها ب100 درهم في منتجات العناية بالبشرة من صفحة 46 إلى صفحة 71 فانتم كتحصلوا على الزيت المنظف للوجه Novage ب 99 درهم فقط. والمحبي مجموعات Diamond Cellular فاحنا كنقدموا لكم عرض جد خاص. يمكن لكم شراء المجموعة المكونة من المنظف وكريم مضاد لعلامات تقدم السن ب 315 درهم فقط، بالاضافة لانكم كتحصلوا على حقيبة هدايا احتفالية بالمجان. والحصول على تنظيف مثالي للبشرة كنقدم لكم عرض جد متميز. فعند شراء أداة تنظيف البشرة Skin Prosonic كتحصلوا على علبة رؤوس الفرشاة بالمجان. وفئة المكياج، عروض مغرية في انتظاركم. فعند شراء الماسكارا On Color Length Up فانتم كتحصلوا على بلسم الشفاه دوان بالمجان. وعند شراء CC crème Giordani Gold فانتم كتحصلوا على ال highlighter Giordani Gold بالمجان. وما تنساوش تضيفوا رمز اللون المختار للطلبيه ديالكم. وفيما يخص احمر شفاه On Color يمكن لكم تشريو جوج من الاختيار ديالكم ب 79 درهم وتوفروا 50%. ومن عطور جويس كنقدموا لكم عرض جد مغري. يمكن لكم تشريو جوج ديال العطور من الاختيار ديالكم ب 139 درهم وتوفروا 55%. والكل طلبية بقيمة 100 درهم في هذا الكتالوج فانتم كتحصلوا على كريم الوجه Fairness Essentials ب 19 درهم فقط، هذا يعني انكم كتوفروا 75%. والان غندوزو لفقره منتوجات العناية بالبشره. اول مجموعة هي مجموعة اللي كتعالج مشاكل تقدم سن البشرة وفي نفس الوقت كتحارب لون البشرة الغير الموحد، البقع الداكنة والكلف. فمجموعة Bright Sublime كتقدم حل شامل لكل المشاكل المذكورة ويمكن استعمالها من طرف جميع الأعمار ابتداء من سن 25 سنة فما فوق. في حال كنتو كتعانيو من ظهور تجاعيد دقيقة وتجاعيد تعبيرية وخصوصا في بدايات الثلاثينيات، فضروري إعطاء البشرة العناية اللازمة لمقاومة هذه العلامات. فمجموعة Ecollagen Wrinkle Power كتعطيكم ترطيب عميق وتقليص مظهر التجاعيد التعبيريه بنسبة 49% من بعد مرور 20 دقيقه، بالاضافة لتقليص الحجم ديالها بشكل دائم خلال 12 اسبوع فقط. مجموعة Novage Ultimate Lift كتعمل على تجديد مرونة البشرة ومحاربة التجاعيد العميقة. هذه المجموعة موصى بها للسيدات فوق سن ال40 وكتعمل على محاربة الترهل بتفعيل دور الإلاستين في البشرة لإعطائها مرونة أكثر بنسبة 70% خلال 12 أسبوع من الاستعمال. مجموعة Novage Time Restore للنساء فوق سن ال50، نظرا لأن البشرة كتصبح ناضجة وكتحتاج لترطيب عميق وفعالية ضد التجاعيد والبقع الناتجة عن تقدم السن، فالمجموعة كتمكنكم من الحصول على مرونة وترطيب أكثر. مجموعة Novage Men فهي مجموعة خاصة بالرجال كتعطي طاقة فورية للبشرة للمحافظة على مستوى الترطيب، بالإضافة إلى محاربة علامات التجاعيد على المدى الطويل، وكتمنح نضارة للبشرة بنفس الطريقة اللي كتمنحها لها 24 ساعة من النوم. مجموعة Optimals Even Out هي الحل المثالي للبشرة اللي كتحتاج ترطيب وعناية عميقة، واللي كتعاني من لون باهت غير موحد، بقع داكنة وفقدان النضارة. فالمجموعة كتقلل من كل هاد العلامات وكتمنع الظهور ديالها من جديد. فكيف ما شركة أوريفلام كتهتم بالجمال الخارجي، فهي أيضا كتفكر في الجمال الداخلي. العرض مع مجموعات المكملات الغذائية Wellness مازال مستمر لتلبية حاجياتكم في الحصول على طاقة وتركيز ذهني، وكذلك على الحصول على الوزن المثالي. كنتمنى أن مستجدات وعروض كتالوج شهر نوفمبر يكونوا نالوا الإعجاب ديالكم، وكنضرب لكم موعد في تقديم كتالوج شهر 12.